السلام عليكم، مرحبا بكم في وصفات ام الاولاد. اليوم جبت لكم هذه الوصفة روعه روعه البنات، خفيفة. نبداو على بركة الله. بسم الله. هنا عندي فلفل كنت شويته من قبل ونقيته، تملحوه البنات، تملحوه وتعملوا شوية زيت في المقله تاعكم وتخليوه يتقلى، تخليوه البنات يتقلى مليح مليح هاد الفلفل. كي تشوفوه تقلى من تحت نعاود البنات نقلبوه. هاد الوصفة ما شاء الله البنات، ما شاء الله هي خفيفة، هذه اللي عيطوا لها خفيف ظريف، هي وصفه خفيفة وبنينه بنينه، خصوصا هاد الايامات بلاد ما الفلفل واسم يطيب. والله يا البنات على بالكم ما كنتش حابة نصور لكم، حتى بديت نخدمها وتفكرت والله نمشي نشاركها مع البنات يشوفوا الوصفة ويستفادوا منها. حتى بديت البنات، حتى بديت نعمل الفلفل تاعي يتقلى وقلت والله لا نمشي نشارك معكم الوصفة. ها هو هنا الفلفل قليتو وتقلبوه، تقلبوه البنات غير هكذا تحركوه باش يتقلى. خص داك الفلفل يتقلى مليح مليح بداك الزيت، والبنات تكونوا ملحين الفلفل. من جهة اخرى انا راني موجده الطماطم، عملت 3 حبات طماطم صغار، قطعتهم قرايد قرايد صغار دوائر وملحتهم. شوفوا دوك نوريلكم، ما حبيتش نسرع لكم الفيديو باش تشوفوا. بدي خليت الفلفل تاعي يتقلى مليح مليح باش يطلع هذيك البنه ديالو. شوفوا ما سرعت لكمش الفيديو، الفيديو راه يتمشى البنات. والله يا البنات سيو هاد الوصفة ما شاء الله، والله ما شاء الله عليها، même في البنه تعطيكم حل بنه. نقول لكم البنات، هيا هنا الطماطم تاعي هيا اللي قلت لكم قصيتها دوائر دوائر وعملت لها الملح، وتدفوها البنات فوق هذاك الفلفل ديالكم، تدفوها فوقه. البنات ما تكثروش الملح parce que الفلفل فيه الملح، نعاود نملحو الطوماطيش ونعاود نعملو شوية ملح من الفوق، صافي دير عينكم هي ميزانكم، ما تكثروش الملح يجيكم مالح. تعملوا شوية الطماطم، هاد la sauce هادي تاع الطماطم اللي قطعتها نعملها تاني من الفوق. وهنا نجيب نغطيها، تلفت لي البنات، نجيبو غطاء ونغطيوها ونخليو هذيك الطماطم تاعنا كلي يدخلها هذاك البخور وطيب معانا. تغطيوها ماشي بزاف البنات، حاسه minute ولا ما تسهاوش عليها، يحسه minute باش هذاك البخور يولي لنا على ديك الطماطم تاعنا وطيب لنا. تشوفوا وصفة اقتصادية وسهلة، ونأكد لكم خصوصا على البنة، نأكد لكم على البنة. زعما اللي يحب الطماطم بنينة البنات، بنينة ما شاء، اللي يحب الفلفل عفوا بنينة البنات، ما عندي ما نقول فيها. هنا نحي الغطا تاعنا، كنت تشوفوا خليته غير ديك السامينيت الا داك البخور ما ولا لي على دوك الطماطم. وهنا عندي نجيب 4 حبات تاع بيض، نفقصوا دوك 4 حبات تاع بيض، كنت تشوفوا نفقصوا دوك 4 حبات تاع بيض. ونعملو ديك القرصة تاع ملح من فوق على داك البيض، نعملو قرصة تاع ملح ونعملو تاني شوية كمون. عملت شوية كمون، قرصة تاع الكمون. ونجيب المعلقة تاعي البنات، هاي عملت ديك القرصة تاع الملح. نجيب المعلقة تاعي نفوت على داك الصفر هكذاك اللي نحلو، داك الصفر تحلوه هكذاك، ايوا تشوف كشاني نعمل. وتعاود تجيبوا الغطاو وتبلعوا عليه باش هذاك البيض تاعنا يولي عليه داك البخور تاني ويطيب معانا. البنات شوفوا النتيجة، شوفوا كيفاش جا الفلفل ديالي ما شاء الله البنات، ما شاء الله واحد الريحة شهيتكم في الجنة ان شاء الله. هاي النتيجة، شوفوا هاي النتيجة معكم. تشوفوا البنات، استنى نبعد لكم تشوفوا هايا. شوفوا ما شاء الله، قلبت لكم الكاميرا تشوفوا شكش يجيو طبقات فلفل وطماطم والبيض.